علاش تشريه من برا وانت تنجم تصنعه وحدك في الدار؟ ساهل ماهل، مكوناته بسيطة ويجيك بنة على بنة. اليوم باش نحضروا مع بعضنا كعيبة مادلين يعملوا 66 كيف. نخليكم تتبعوا الفيديو. نستحق 3 عظمات، 100 جرام سكر، sachet سكر فانيليا، وباش نخلطوهم بيدينا شوية، ونزيد 45 جرام حليب، مغرفه عسل، نخلطوهم، نزيدو ال zeste متاع برقدين والا قارص، ونكملو بالفرينه 160 جرام، مغرفه صغيرة خميره جاتو ما يعادل 6 جرامات، نخلطوهم ونزيدو 50 جرام زيت نباتي و90 جرام beurre noisette. نحطوا الزبدة نطيبوها على النار لين تغمق، وهكاك نتحصلوا على ال beurre noisette. خلطتهم وغلفتهم بالبلاستيك وندخلهم ليلة كاملة للفريجيدير. ساهل ماهل، تنجموا تحضروه من الليل ومن غدوه تطيبوه. في النهار الثاني جبت الخليط متاعي كيما تشوفوا فيه، صبيته في ال poche، وباش نبدا نشكل في الكعيبات متاع ال madeleine. ندهنوا ال moule متاع ال madeleine بالزبدة ونبدو نصبوا فيه الخليط وندخلوهم لل four يكون مسخن على 200 درجة، ونخلوهم يطيبوا مدة 12 دقيقة. كما تشوفوا ال recette ناجحة 100%، تجيكم الكعبة bombée تعمل الكيف. وهكا يكون ال madeleine متاعنا حضر، ياسر بنين وصحة وبشفاء.